حتى حد ما باش يجي ويقولك سامحني، راني طلعت انسان اناني وواطي وما نخمم كان في روحي ومصلحتي كهو. حتى حد ما باش يجيك ويقولك راني كل يوم نستغل في قلبك، كل يوم نمتص من ال énergie اللي عندك واللي انت اخر اهتمامه. من الاخر حتى حد ما باش يجيك ويقولك انا اسقط خلق ربي، انا اكثر انسان اتمسك بالناس اللي في حياتي، واكثر انسان يخلق اعذار للناس اللي نحبهم باش تبقى ديما تصويرتهم احلاها في مخي، واكثر انسان متسامح. اما الفترة هذه ما عادش نجم نتحمل حاجة فوق طاقتي، ولا نجم نقبل حاجة اقل من نستحقها، وخاصة ما عاد نقبل حتى حد يرى روحه خير مني، ولا هو عنده قدر وانا ليه. ما عاد يلوم عليا حد.